قلنا هسه هذا القوس، هذا ال H mole او ال hydatidiform mole، هذا تنتبهون من ذني. زين، هناك هذا spot، هذا spot الثاني همين H mole، بس هنا شوي صارت collapse. مبطوطات. مبطوطات. رجع اسويها.